أشكرك تمام. طبعا هذا أول اليوم راح نلعب هذه دمي حملتها، عاد شفت إعلان عليها إنه تقريبا يقولوا إن في بحر تقدر تتحول في ماينكرافت لحورية بحر، فحنشوف لك يعني كنت حلقة. هذا أول فيديو أطلع فيه بصوتي في القناة وبس. يلا نبدأ الفيديو. طبعا حندخل أول شيء على هذا، أحس إنه فيك مادري، من كل ما أحمل فيديو ماينكرافت يجيني عليه إعلان يطلع فيك. فنشوف أول شيء هنا ماينكرافت. اختار هذا يعني شوف هل هو حقيقي أم لا. طبعا دخلنا برنامج كده أي شيء. أوكي اسأل فتح ماينكرافت تقريبا. أشهد والله ما أعرف وين دخلني، ما بعرف، بس أحس إنه فيك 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 كله فيك. شو كله فيك كله فيك كله فيك كله فيك. اسأل. أوكي يلا اسألني، ما تقدر أصلا تسألني. أوكي دخلني هنا ودي ليه ملفات مسح. هاد نمسحه، ما أدري ليه دخلني هون. فحنمسح الملفات هاي. أحس إنه فيك، ما أدري ليش. يب فيك فيك فيك، لا تصدق الإعلانات، هذا فيك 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 بيو. طبعا هذا طلع فيك، فحنشوف ندور لنا أي لعبة. حبيت أجرب هذه اللعبة معاكم فحملتها على طول وحنجربها معاكم. طفل نسكت. طبعا أنا لعبتها وحس يعني مرة ضحك، لأن شكل البيبي يضحك مرة. شو دخلنا طبعا الصوت باين عنكم. أوكي فبدينا الماب الحين وخلينا نشوف. أوكي لف على ظهرنا من البيبي زي جالس. ليه كيف جالس وأنا دوب الأم الأب تركينك فوق، كيف جلست أنت هنا؟ أوكي لازم نعطيه أكل. إيش ياكل هذا؟ أحس إني كني أول مرة أدخل اللعبة فيحتاج رضاعة. شوف حاطين بيبيز هنا بامبرز. أوكي حاطين هنا غنم فيس ساف وفيس سلام. أوكي بامبرز هنا. أوكي حناخد الرضاعة ونعطيه للبيبيز هذا المتوحش. خد بيبيز متوحش، خد. شو عمل؟ ويع الله يعرفك. شكله من زي كده تقلب عيونه، شفته؟ قلبت عيونه لحظة. جربت هذه الطريقة وحاولت عيوني عصب مني. يلا عصب قدام الكاميرا. عصب ما عصب. شفت؟ خاف من الكاميرا فيك. يلا عصب. يما عصب. خلاص آسف والله وديك الحين الحمام. أوكي طبعا هناك البامبرز. خد يلا اجلس. في حركة أحب أسويها بهذا الطفل. لحظة شبك طالع فيني هيك. أوكي يا ربي تعال. إذا عاد ما بنشيله مرة تانية. يولك حقير تعال. ياه شوف جلسك هنا أنت. طب أنا حطيتك بالحمام أنت فمك هذا صغير. امشي الحمام. وديناه الحمام نحطه هون. جلسوا لك. خد فرحان. ايه فرحان ما شاء الله. طيب يلا اجلس هون. جلس. اجلس هون. ايوه اسحب. شوفي مبكي. ليك زعلان. لحظة بسوي بدخل جوا الفرن. ايش بيصير؟ لحظة بدخل جوا الفرن. لاحظوا كذا فرن فبدخله. تعال ادخل. تواجه كاد. ادخل. شوف بيعمل. حلو اللعبة. يلا عنهم. يلا هيك كده. يلا عنهم. يلا طفل متوحش. يلا انقلب. طفي اللمبة. خلاص طفي اللمبة عشان بروح اتفرج تلفزيون. خليك انت نايم. يلا هون التلفزيون. احس انه يعني شابتر 3 خوفني يعني شوية من البيبيز. صار خوف. فكيت وهو هنا. فكيت عن السحر يعني اللعنة، بس لسه على موجودة فيها. الحقير فينه؟
ما بيبكي. ما شوف لك يخرب بيتك، يخرب بيتك. تعال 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 تعال. شو مجلسك هون؟ فهمني انت ليش جلست هنا؟ انت ليش جلست هون؟ ها؟ تعال بدك اقول لك حاضر. تعال يلا، فين بدك تروح؟ فين يلا على النوم. خلينا ناخده، خلينا اعوذ بالله وجهك. بس انت حركة شوف راسه، يقول لك راسك، يقول لك حتى وهو بجوز دار بيطالع فينا. لك لحظة لحظة، شوف هذه الصورة المضحكة. اللي بيضحك انا خسرت، اول واحدة خسرت. شوفوا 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 وجهه، شوفوا وجهه، شوفوا وجهه، شوفوا وجهه. او ماي جاد، شوفوا وجهه انت. ها بلد عيونك هذه الحمر البرتقالية. اوكي حطك يلا هون. نام بلاش تزعجني. اوكي بتفرج التلفزيون برتاح. اقولك طفل غثيث، لو كان عندي هذا الطفل برميه بالشارع. انتوا شو بتعملوا لو كان عندكم هذا الطفل؟ انا برميه بالشارع. ولا ما عيوني برتقالية ولا عيوني عسلية. يلا شابتر 2. او ماي جاد، حلعب معاكم شابتر 2 بس شابتر 3 ما راح ألعب معكم، راح أنزل جزء ثاني. فإذا تحبين هذه السلسلة عن بيبيز المتوحش، وإذا تحدثت يعني صار لها تحديث، راح أقول لكم شو المفتاح وأنزل عليها مقطع. اللي بيحب هذه اللعبة بيكتب لي بالتعليقات وأنا أعطيه قلب. أوكي تكتبون هذا مفتاح الأب. مو مفتاحه، مفتاح شو هذا الباب؟ يما شو هذا بيتكلم؟ أوكي هو بيتكلم، ما بحب أسمع صوته لأن أحس إنه حضرتني أمي إنه من هذه الأصوات، لأنه ما نفهم، يمكن يكون سحر أي شيء من حوالي الشمع، فوطيت الصوت لهد مشان ما حدش يسمع. اقرأوا انت الكلام يعني ما لازم تسمعوه. اللي بيعرف إنجليزي يكتب لي تحت تعليقات وأنا برد عليه. أو ماي جاد، خلصنا بالحقيقات. أيوة خلصنا من هذا. فين البيبي سوا؟ لك يخرب بيت هالبيبي، لك يخرب بيت هالبيبي. فينك يا ابن الشهر؟ فينك كبير ولك بالمطبخ؟ لا مو بالمطبخ. طيب طيب فين ها وين الرص؟ يلا بديت. اوكي فين؟ ما شاء الله عليك. ما اسف على الازعاج قبل شوي، بس ما عليك. ليش قاعد انت هون؟ ليه؟ تعال لك على غرفتك. صح